مرحبا. يا هلا. كيفك؟ والله تمام، انت كيفك؟ والله الحمد لله. صوت واضح؟ صوتي واضحة؟ صورتك واضحة، الصوت شوي عم يقطش. okay، في مشكلة إذا عم يقطش شوي؟ عرفني عن حالك هات شوي. okay، اسمي طارق من سوريا، عايش بالنمسا، من دير الزور، يعني من سوريا من دير الزور. عمري 17 سنة، لاعب خفة. حلو، لاعب خفة. يعني أنا طلعت مع إيناس مرة، ما بعرف إذا معك إيناس هلا بالغرفة. إيه، طالع مع إيناس؟ إيه، أنا طلعت مع إيناس مرة. حلو حلو، هات لشو حابب تقدم لنا، شو حابب تورجينا؟ okay، حنزل الكاميرا شوي لتحت عشان تشوفوا ايدي، لانه هيك بدي ارفع ايدي كثير لفوق. تمام؟ هات لشو ورجينا، نحن بنحاول تمام، okay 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 هيك تمام. okay، حنساوي اول شي مثلا، مثلا، عفراء بدي اياكي تفكري باي ورقة من الورق، من ورق الشدة، باي ورقة تفكري. اختار ورقة؟ ما فهمت. فكري باي ورقة، انت فكري براسك باي ورقة. تمام تمام، فكرت. okay، ما عدا الجوكر. okay okay عفراء. فكرت بورقة أنا. ما عدا الجوكر أنا قلت لك، تمام؟ ما عدا الجوكر، تمام، فكرت بورقة. okay okay. قولي الورقة اللي عم تفكري فيها هلا، قولي اياها. قل لك شو الورقة؟ ايه قولي لي اياها. قص الكبة. قص الكبة. شوفي، أنا معي علبة ورق. علبة ورق، يعني معمولة، يعني انه مصف فوق بعضهم، يعني كل ورق كلياتهم فوق بعض، البستون لحال، الكوبا لحال، الدينار لحال، الزهر لحال. هلا من ورا انا راسم قصة مع رفيقي، هذا هو رفيقي بايده ورق، تمام؟ تمام. انا راسم معه قصة، انا راسم معه قصة من قبل ما اطلع معك. انت قلتي قص الكوبا اللي عم تفكري فيه، صح؟ صح. okay، شوفي ركزي. ليش شوي خلينا نسوي. شوفي رفيقي حيفوت بالمدفع وحيرمي الاوراق اللي بايده كلياتها، تمام؟ وحياخد ورقة واحدة من الورق اللي كانوا بايديه، والورقة هي حيورجينا اياها. حلو حلو حلو، لا حلو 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 حلو، برافو برافو، حبيت حبيت حركة حلوة. okay. ترى خالي لاعب صدفة، لاعب يعني كثير كثير عنده حركات حلوة، بس هي الحركة ما شفتها. برافو حلو. okay okay. خلينا نسوي لك شيء ثاني، تمام؟ لا، خليني اخذ اي ورقة من الورق، مثلا عندي هون قص البستون، تمام؟ عندي قص البستون وعندي قلم، عندي قلم عادي، يعني قلم لو انت قدامي كان خليتك تمسكيه تتاكدي انه عادي، عرفت شلون؟ بس هلا ما في حدا قدامي، عرفت شلون؟ تمام. معي قلم وورقة، تمام؟ هحاول اسوي بالقلم شغلة، تمام؟ شوفي ركزي، شوفي بخشت الورقة، تمام؟ تمام تمام. okay دقيقة شوي. لا تمام تمام، مشي حالها مشي حالها مشي حالها. رجعت؟ okay حرجع لك اياها، تمام؟ شوفي معي ورقة ومعي القلم، ورجيتك القلم انا صح؟ قلم عادي والورقة عادية، تمام؟ ما فيها شيء، تمام؟ شوفي ركزي، تمام؟ بخشتها للورقة، شوفي ركزي ركزي، مبخوشة الورقة هلا يا جماعة، ركزي. حلو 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 حلو. okay okay، ما بعرف اذا كشفتيها، شو عندك تفسير؟ لا شفتها شفتها، تمام. هديك احلى، حلوة بس هديك احلى. okay okay okay، حساوي لك شيء ثاني. هي الشغلة ما بعرف اذا حتكشفيها وما تكشفيها، بس هو صعب يعني. okay، معي برغي، برغي وعزقه. تمام؟ تمام. تمام. العزقه حلفها على البرغي على الاخير. تمام؟ برغي عادي على فكرة، يعني كمان لو انت قدامي او اي حدا قدامي كان خليته يمسكها ويتاكد من انه عادية. تمام؟ ركزي هلا في قوة التركيز تبعتي، ححاول خلي العزقه تطلع برات البرغي. تمام؟ بدون ما امسكها. تمام. شوفي. لا لا، طلعت برات الكاميرا، برات الكاميرا. okay okay okay، sorry sorry sorry. كفو كفو كفو، حلوة حلوة حلوة. هذا شكله البرغي، البرغي اوتوماتيكي، بس انت تكبسه يمكن بيلف لحاله او شيء. لا انا قلت لك لو انت قدامي كان خليتك تمسكي البرغي، كان خليتك تتاكد. تمام. حلو، لا حلو، برافو برافو، حلو حلو. انا قلت لك. والله. okay، ححاول اسوي شغله ثانية. ممكن اذا قلنا، اذا قلنا، اذا خلينا هي هي. ما تنزعجي، هات ليش بدي قولي لي اسراء. okay. وعليكم السلام يا ديان. يا شباب لو سمحتوا المعاد share يعمل share اذا بتريدوا، في دوره مجانية بالزاوية هنيك الكل يفوز عليها ويعملنا اياها لو سمحتوا. okay عفراء، معي علبة شدة تانية. تمام، قولي لي وقفي بالمكان اللي بدك اياه انت. قولي لي وقف بالمكان اللي بدك اياه، حاعد لك اياها، حاعد لك اياها، sorry بس انا كنت عم بشرح شلون بدك تعملي. تمام، وقف وقف. تمام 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 تمام. شوفي الورق فظيع. اوه حلوة هالشدة، حفظتها. تمام. okay، ححطها بالنص، دقيقة شوي، ححط لك اياها من قدام من النص مشان تتأكدي. تمام، شوفي. ورقتك صح؟ صح، بس غير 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 رسمي. okay okay okay، شايف العقرب اللي بالنص؟ ايه. okay okay، حاخذ الورقة، قص البستون هذا هو، شوفي. ايه. قص البستون، العقرب صار ماسك ورقة. تمام، بس الورقة مقلوبة، الورقة مقلوبة، الورقة مقلوبة. تمام، حنحاول نخليها على الجهة الثانية. تمام، شوفي، ركزي ركزي. يا حلوة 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 حلوة، كفو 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 كفو، حلوة. okay، حساوي لك اخر خدعة وحانزل لانه في عالم كثير بدهم يطلعوا معك، ما شاء الله معجبين كثار. دخيلة. okay، مثلا حاوي خدعة بالنسبة لي هي اقوى خدعة ممكن تكون عندي. تمام، ما بعرف اذا شايفتيها من قبل. عندي قطعة بلاستيك شفافة، بتشوفي كنستي، بتشوفي اللون الاصفر فيها، بتشوفي الورق، الشتة، ايدي عم تتحرك. شفتها، ايه ايه تمام. تمام، ححطها على الطاولة. تمام، مثلا حنقول حتختاري اي ورقة بدك اياها، او قولي لي وقف بالمكان اللي بدك اياه. وقف هون. تمام، شوفي الورقة فظيع. حفظتها. تمام، okay، حخربط الورق. okay، شوف هي كانت ورقتك صح؟ لا. ستة كوبا مو ورقتك. هل ستة كوبا ورقتك ولا لا؟ لا لا لا، مو ورقتي والله. okay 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 okay، حاخذ ستة الكوبا. ماشي ماشي ماشي، حاخذ ستة الكوبا، حدخلها بقطعة البلاستيك اللي عندي اياها هون. تمام، حدخلها على الاخير. بس والله ايدي عرقانة، انا اول مرة بتعرق ايدي لما بخرج من تحت راسك لانه بتلبك. okay okay okay. عفراء guys والله العظيم لي اسبوع عم استنى guys والله حرام. ابراهيم ودخيل قلبك طمني عيوني بس okay. لانجليزي. ستة كوبا عندي اياهم صح؟ صح. okay شوفي، ركزي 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 ركزي. شايفة شو عم يصير؟ يا قلبت الورقة. لا مو معقول. okay okay حطلعها. اوه هي حلوة عن جد، هي حلوة. كفو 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 كفو. انا عملتها هي ولا؟ انا عمري 17 سنة بساوي هذا الشيء من 5 سنين، يعني بتدرب من 5 سنين. انا بتدرب من 5 سنين.